الجزء اللي جاي دلوقتي هنشرحه مع بعض الجزء الخاص بالفاينانس. هندخل في تاني تاب أو تاني كاتيجوري أو تاني سيكشن، ده اللي هنشرحه. الفاينانس عندي فيها 5 حاجات: انفويسز، فواتير، لو انت عايز تطلع فواتير للعميل بتاعك، فاتورة دفع بكل حاجة باللوجو بتاعك باسم الشركة وهكذا، لو في حالة عايزين نعمل كده. والبرودكتس ده الجزئية اللي هنضيف فيها الباقات بتاعتنا وأسعارنا وممكن يوقف قد إيه، وكل الكلام ده هنشوفه كمان شوية. وسبسكريبشنز اقدر ان انا اشوف الاشتراكات بتاعتي في كل باكج وفلتر كم واحد اشترك معايا في الباكج الفلانية اللي انا عملتها وهكذا. فاينانشال ريبورت بيديني تقرير كامل بالشمول المالي اللي انا دخلته على السيستم من كل اشتراك للعملاء، تقرير كامل ممكن اطبعه كمان. ولو عايز اسجل اي محفظة موبايل على السيستم عندي تبقى موجودة كداتا، بس الاسم بتاع المحفظة مثلا فودافون كاش ورقم المحفظة وهكذا، وانا بختار يعني العميل إن هو اشترك ودفع لي عن طريق نفترض فودافون كاش في السبسكريبشن، وأنا بعمل كريت سبسكريبشن، فبالتالي رقم المحفظة ده يطلع لي كأوبشن إن أنا أبقى بنظم شغلي أنا. كل ده تنظيم للشغل والداتا بتاعتي. تمام. فأول حاجة هنبتدي في الانفويسز الفواتير. فبالتالي لو دخلت هنا على أول حاجة all invoices كل الفواتير، هي اوتوماتيك بتتعمل طبقا للسبسكريبشن. وانس انا عملت كرييت سبسكريبشن فعلى طول بيجي يقول لي مثلا ده العميل اللي اسمه احمد رقم تليفونه كذا دفع لك قد كده التوتال برايز والتوتال انبيد. تمام. ده لو في حاله مثلا عملت له خصم او هكذا ايا كان. والجروب هو في انهي جروب ومين الموظف اللي سجل كده في حالتنا اللي هو اندر بس. والانكم الانفويس تايب اللي هو الانكم ده دخل هو دخله لي. والبيمنت تايب دفع لي عن طريق ايه، الطريقه نفسها كاش او ايا كانت الطريقه اللي اتسجلت. ولو عايز اعدل على اي حاجه من هنا، فمثلا لو دخلت عند احمد ده فانا باجي من هنا اعمل edit فيطلع لي صفحه ان انا اقدر edit الانفويس بتاعه. هل هو ده بقى انهي فرع في جروب معين لو انا عندي اكتر من فرع في حاله كلينكس او شركات يعني وهكذا. التاريخ نفسه اللي عايز يطلعه، العملة، الموظف اللي هيعمل كده، الباكج اللي هو خدها، بعدل بقى لو عايز اعمل ديسكاونت تاني ليه مثلا مختلف فبيديلي هنا السب توتال والديسكاونت والتوتال اماونت والتوتال بيد، ولو في ليفت اماونت لسه فبخلص وبعمل برنت، فبالتالي بيطلع لي نسخة ممكن ابعتها للعميل. ده في حالة يعني لو انا عايز ان انا أعمل له فاتورة وأمشّي الموضوع بشكل رسمي 100% طبعًا في حالة الشركات الشركات بقى والclinics كمان nutrition. فده أكيد حاجة بتهمهم جدًا في الشغل بتاعهم، ودي حاجة أكيد ننصح بيها. حلو. هنا عندي جزء تاني لو أنا عايز أعمل مثلًا subscription free days، أبعت مثلًا أو أضيف لكل العملاء اللي عندي 10 أيام كمثال. تمام. فأنا باجي من هنا give subscription for free. حلو. فأنا باجي مثلًا هselect أنا هادّيهم مثلًا subscription أو هselect فئة معيّنة من الجروب. تمام. والstatus بقى طلّع لي كل الstarted الحالة بتاعتهم والّا كل الexpired والّا كل اللي عاملين freeze والّا pre-start. فأنا مثلًا أقول كل الstarted وعدد الأيام، فمثلًا هاقول هادّيهم نفترض 10 أيام. وsubscriptions إن هو لو عميل بقى مشترك مثلًا، يعني عميل معيّن ده الأكواد بتاعته. حلو. فأنا عايزها لأ، أنا هادّيها لكل الstart وبعدين أعمل save. فال10 أيام دول هتروح لكل الناس تنزل عليهم مرّة واحدة. ده في حالة لو أنا عايز أدّيهم يعني كلّهم free days إن حاجة تبقى زيادة ليهم يعني. تمام. ده الجزئية الخاصة بالinvoices. باقي الحاجات اللي فيها كده حاجات بسيطة منها due invoices والaccount statement هي نفس كل حاجة بالضبط بس بشكل تفصيلي أكتر لكل عميل والتفاصيل بتاعته. ده الجزء الخاص بالinvoices.